بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. نسأل الله عز وجل بمنه وكرمه أن يوفقنا لما فيه الخير والصلاح، وأن يرزقنا العلم النافع والعمل الصالح، وأن يرحمنا ويرحم موتانا وموتى المسلمين. كبرات أحواتي أحاتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله ربي سبحانه وتعالى وفقنا كاب كتاب عمدة الأحكام في أحاديث ناي طهارة نرئيان لنا مالتيو. أبز حالفة كلت حديث رئينا نيرنا حديث أبي قتادة ومدماني حديث أنس ابن مالك رضي الله عنهما بزعبا أب قضاء الحاجة النبي عليه الصلاة والسلام كما يكبز نبرك ونتات ناتات ناي رسول وموين رسول عليه الصلاة والسلام أب قضاء الحاجة كنفتز من كلنا آداب كنا مالو زلنا كموين عدم استقبال والاستدبار للكعبة زبل، كموين تاريخ وترجمة ناي أبو أيوبين رئينا نيرنا مالتيو. اللهم معلتوين مسؤول تتحاذئيو حديث نايلو معلتي حديث أنس وحديث أبي قتادة إنا هنرئي مالتيو. أبز حالفة حديث عبد الله بن عمر كمدماني أبو أيوب الأنصاري نايكلتي أميناري إنا مالتيو. كان حديث نايلومي قرينا نيرنا، لكن أبتي تفسيرنا تنيرانان مالتيو. إذا نايلو معلت حديثوين كلتين حديث أنس وحديث أبي قتادة رب توفيقنا دماني ثالثي حديثوين حديث عبد الله بن مسعود وين عبد الله بن عباس كنرئينا مالتيو. كلاتنا بني آداب قضاء الحاجة. حديث أنس ابن مالك في الاستنجاء بالماء هذا سب أفشل تدقى مسكدة كتسري كنتسهن كله تدبلزه بماي مخانو تقلت. حديث أنس كنرئينا سادمان تأتبل أنس ابن مالك رضي الله عنه أبتم خدمنا رسول عليه الصلاة والسلام زقل كلهم زنبورو 10 عامت رسول عليه الصلاة والسلام بنشتو قالوا جميرو رسول عليه الصلاة والسلام خدمة قبر لهم نيرو كابنا رسول عليه الصلاة والسلام ذرا دما بزوح أحاديث دماني أما حلالي فلنا مالتيو. أنس ابن مالك انتايبل كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يدخل الخلاء فلا خدو خلونا فشين تدقى خدون كلو فأحمل أنا وغلام نحوي أنا كال عينيش تقول عاون كنداي زخون نيرو إداوة من ماء وعنزة يستنجي بالماء. لا رسول نيراتهم إداوة كمزي أبرق ما يتحز مالتيو. كم دماني عنزة بتر نيراتهم نعان حزنا مس رسول نخيد الرسول عليه الصلاة والسلام رحقا مقادو هذا تقوم لازم نبورو جن ما يحزنا لهم نخيد نع أبا جيروم استنجاء يقبرو نيروم فيستنجي بالماء لهم. طبعا حديث أنس إداوة مالت إداوة حزنا لهم نخيد كم وخمزي أبرو نبلو مالتي إناء صغير من جلد بقربة التسرحة مالتي يتخذ للماء نماي متحاز التخون ناي رسول حزنا لهم نخيد له. الآن زاد ما عصا نوح زبلت بتر نيراتهم من الرمح أبجافا بلح زبلتيا وأطول من العصا كابزي تمركز سلا مركز كاب أنوح تبليا نيرا. نع آدماني نحذل لهم نيرنا إبل. غلام نحوي كما يزبل دمان يشتيك والعنير دما بحسب نخيد نيرنا مس رسول عليه الصلاة والسلام إبل. علماء انتهى يبلون إذا حديث يزخ قول سخلو أولا تواضع النبي صلى الله عليه وسلم. نبي عليه الصلاة والسلام تحتنا ذنبورهم يعني تواضع نيروم حيث يخدمه الصغار عبيت غيترفك خدموه مدوك قبر خلو نرسل يقعد دملهم يمنيرهم، لكن
تمناشتو خدموم كان متواضع النبي صلى الله عليه وسلم ويبين طهارته وحرصه على التنزه من البول كم دماني بشن تدقى خدو خلو كمي جيروم ينزهو يتسأريو خمز نبارو دما تحبري مالته كان أنس رضي الله عنه سيدنا أنس رضي الله عنه يحمل الماء للنبي صلى الله عليه وسلم ليطهر به محل الخارج كل جزء أب شن تدقى مسكودو النبي عليه الصلاة والسلام كتهارولو زدليو ماي حيزوم يخودو خمز نبارو يقلس لنا له ويحمل العنزة تعنزة تبتري زبلا دلو زماني ليركزها النبي صلى الله عليه وسلم أمام مصلاه كسوق دخلوا النبي عليه الصلاة والسلام أبقول قول انت داخوينو نتابتري يخلي يبولوا ابتمريت سترة تخون اللهم نيرا مالتي أو ليعلق عليها ثيابه ويدماني نسألان ترى اللهم كوينو نعاء أبتي مريت تخل أبيلهم أبو ينتلتلو لا نيرهم مالتهم إذن كابزن تاينا نردا مشروعية الاستنجاء بالماء بما يجركا استنجاء مقبار مشروع مقانو وهو الأصل والأكمر في التطهير اتي أصل التقندن اتي ملو سريز دلو دما ما يمالتي لأنه يزيل عين النجاسة مهنياتو تيقندي ناي نجاسة زتنكفو أكالاتكا خطريو زخيل كما يلن بخلاف الاستجمار نعم الاستجمار بمنديل دو بأمن دو بورقة دو بزخونة التقم تخيلي لكن كم ماي أيمتزئني مالتيو تزبالت ماي مقانو كابز حديث نردا مهنياتو إداوة تبرقهم حيزوم لهم يقودوا نيروم قوموا دماني جواز استخدام الخدم انت دعا سرحتنيا زخدمك كتقبر دماني يفوقوا دي مالتيو وفيه منقبة لأنس رضي الله عنه طبعا عبي سب كم رسول ناي نبي خادم كتكون دما ازي عبي باللجان أنس بن مالك مالتيو وإلا خب قدم جميركا الرحتنيا تحجزك مقبار حقازي خاف تقبر فقد مخانو مالتيو سيدنا خضر قد خلو كعلمو مسأم غلام حيزم كيدم مالتيوم إذن خدم كتقبر فقد مخانو مالتيو تحجزك استحباب اتخاذ السترة كم دمانك سجد كلها كل جزء أبقدمي خاص سترة تقبر فتويو سترة غير كاسجد أبجزات اللي خا ولا مسكت تقوينكا أكندي أبتي قدمي خا زخون نجر مخلكل غير كاسجد إزيتي زبالة مالتيو أفضل تقوينو دما قول زيادة تقوينو دما بزيادة فتو يقون مالتيو تأكيد السنة يقون همون بزعبان أي استنجاء انت داخوينو الجمع بين الماء والأحجار امني طبعا برخات خوينهم ويدماني منديلين ماين كتكم أن الأفضل الجمع بينهما كلت يختكم دما دبلتينو أو الاكتفاء بالماء ويدماني بما يتراي كتأكل تخليخا ويجوز الاكتفاء بالأحجار الاستجمار بهال مالتيو بوترايون كتك بحاديو ختكم تخليخا تزبلت كلتيو تزبلت ماي بدحري دماني منديل مالتيو إذا أنقت المحل نعم ازي كابتي حديث ناي أنس نوصدو فوائدي مالتيو بدحريو مؤلف رحمة الله عليه ناي حديث أبي قتادة ذكرهم لنا حديث أبي قتادة طبعا كل انتن أحاديث نذكرن زلنا أحاديث الصحيحة في البخاري ومسلم ويكلت يوم البخاري ومسلم يسندوا ويدماني عادي البخاري ومسلم يسندوا مالتهم طبعا حديث إذا حجي كنقرأ نحن ناي أنس بن مالك أخرجه البخاري أب كتاب الوضوء زبل إمام مسلم دماني أب كتاب الطهارة زبل أسفرمو اللو مالتهم نعم بدحريو حديث أبي قتادة رضي الله عنه انتايلو النبي عليه الصلاة والسلام يلوم لا يمسكن أحدكم ذكره بيمينه وهو يقول ولا يتمسح من الخلاء بيمينه ولا يتنفس في الإناء النبي عليه الصلاة والسلام
ካብቲ ዝኸልከልዎ ሓደ ሰብ ኣብ ሽንቲ ደገ ኸይድን ከሎ ዓውራናቱ ብየማናይ ክሕዝ ከም ደይብሉ ላ ይምሲከነ ኣሓዱኩም ዘከረሁ ብየሚኒሁ ወሁዋ የቡል ሽንቲ ደገ ክትፍጽም ከለኻ ብየማንካ ዓውራኻ ክትሕዝ የብልካን نعم ولا يتمسح من الخلاء بيمينه ክትጸሪን ከለኻ ድማኒ ብማይ ድዩ ብመንዲል ድዩ ክትጥቀም ከለኻ ድማኒ ብየማንካ ክትጥቀም የብልካን ብጸጋማይ ኢድካ ተጠቀም ኢኻ ولا يتمسح من الخلاء بيمينه ولا يتنفس في الإناء توسخ ድማኒ مستناي طهارة بዛ حديث زي أنت يالاتنا ولا يتنفس في الإناء كتتين كلخ ماي دماني أبتي تستيلو أبوي تتنفس إخا انت دعني تستي تنفاس كدلي كلخا ندقى أتنفسك بدحري دماني تستي دا أمبر أبو أي تتنفسلو إلهم عليه الصلاة والسلام لا يمسكنا نهي مؤكد بنون التوكيد الثقيلة لا يمسكنا تشديد اللوازئة يعني ترير زخنه مخل كالي مالتي يعني لا يتمسح أي لا يستنجي ولا يستجمر استنجاء يكون بماي ولا بمنديل يكون بيمان أي تتكأميخا كومو دماني مستاي ما يكستي كلخا لا يتنفس في الإناء أي أثناء الشرب فلا يخرج زفيره داخل وعاء الشرب أبتت له أبونا تنفس كأي تستنج معو قابلكا تنفاس كدلي كلخا كابتي تتيلو زلخا حابو رحق إلكا أستنفسكا بدحري دمانك ستيالكا طبعا كابزي أولا النهي عن مس الذكر باليمين حال البول كتين نكلخا أو رخا بيمان كتحس كم زي بالكا ذهب جمهور العلماء إلى أن النهي هنا للتنزيه يعني مكروه شديد مالتيو قالك تم الظاهرية وين حرامي زبلو قالوا مالتيو نمنتاي انت دايلكا تكريم اليد اليمنى كل غزي يماناي ايدكا ناب صبو ነገር ጥራሕ ክትቀመሉ አለካ ማለትዩ كموين النهي عن الاستنجاء باليمين يحرم او يكره محرم ومكروه يقونالو بيماناي كاغيركا ክትቀም ማለትዩ ምክንያቱ የማናይ ንኽትበልዓሉ ክትሰትየሉ ሰላም ትብለሉ أذا دماني دخونه فيت كتبل كل خاديو ويقل نجر كتقرين كل خادماني بتسقامايكات تتكم مالتيو نعم كموين النهي عن التنفس في الإناء أبتتستيلو ما يدماني أبونا تنفسكا كتستي بالكان انسساب تا حنساب مسحازة كستين كله دنن مسبلة سخولون دا تنفسيس لا باهرين انسسا خلوه كايبولون ولاوين بطبيا ولا بحكمناوين انتهى مدبلو التنفس في الإناء ينقل البكتيريا ويغير من طبيعة الهواء كل جزية دخون نجر بفلا زحمة مسب تعنا زي يقولوا انت داخلوا بتنفاس بزح بكتيريا إذا محلال ولذلك ولا كو تعبدا رسول سلازبولنا نبي سلازبولنا وين ولا كو تتخلكلنا ولا وين بتطب الحديث بتبصيحو ما زلو ناي فلتتوين بابو متنفاس قداتي زمص مالتي اذا هو من باب الادب ادب له كابتن رسول عليه الصلاه والسلام زعلمنا كوموين ما شاء الله حجي يزيد تغيروا كل سب نناتو ستيو وين ستيخا لو مي بلاستيك كوينو تدربيو دامت ينبر قدم كم تخلاتنا زعبنا مالتي وحنت مقدح انت ما يعبيز بلجك الله باسات ستيلا ستي خدمان تخال اي كاتبو بحابا تقم نيرو مالتي اذا اداب زين تدع ماليكا نتعنا خايخون كومون تبدحري حادثتي وين ابون دا تنفس كان دحر كستيري وخا يتقدر يعني كفنفني مالتي اذا حتى انتهي بلوين انه ادعى للارتواء زياده كصغبكا زخلوين ابو تدي تنفس كايو ابدك تنفس بالكا ستين كل خزبله ثلاثه غزي حنساب ستي شعو تنفس تبل بالسكال اي تستي تتنفس ثلاثه غزي ازي تزبلص معناتي دفعات ثلاثه نعم اذا
كابزا حديث زي انتاي نرد مالتيو قاعدة التكريم تقديم اليمين في المكرمات كل جزء يماناي أب كل نجار قدام النتوين يماني أخات تتكم مالتيو كتحسب كل خايقون نفس خاب يمان كاتي جمر قدم رأسها أوروب ما يترك سابيل كذا يماني دحرايت أجاماي كم ونودو كنجبر كلنا قدم يماني إدنا دحرايت أجاماي إدنا نجبر يعني اليمين مكرم مخانو مالتيو هذا زي كم دماني قاعدة الستر الحرص على الاستتار عند قضاء الحاجة حاجة ويدماني شنت دققت كيدن كلها رحق إلكا كول كتب الكم زلكاوي كموين كمال الشريعة زي شريعانات ناس نقول شرخات ذات قال لي مالتيو مش نايت عنا تبلكا مس آداب زلو مسخا زلو سبك كيف فنكا وين حمام كي تحلف كله يعني أدق تفاصيل كله ناقشتو نجرات حجي من قضاء الحاجة أنت دا نزارب على الناس أبتعبيت قدات دمان بخدم انتاي زيادة تتنتين له أبشريعنا مالتي إذن أب ستي كلا خاديو شنت دقات كيد كلا خاديو بزاق تأتو كلا خاديو شنت بيت تأتو كلا خاديو كله زي تنتاني كتبنا خلو هذا يدل على شمولية الإسلام مسلمنا نقول شنخات يوتنا يدك سبات أكايدهم كمي عينت كمرحو خمزلهم نقول زي تقالي مالتيو كم انتاي يذكروا علماء المشقة تجلب التيسير يبلو كل جزء انت عدد تقم دشجر نجرات اندحر دعالو خوينو رب العالمين تيسير جيرو لنا يفكسو لنايو نعم كتصري عليك شنت دق خيدك لكن استخدام الإداوة تا أبرقم حزنا لهم نخيد نيرنا كبلو خلو تا ما يدتقوم لا نبورو نيشتيا مالتيو إذن ما يوين زيادة خطبا كتتفي قبل كان بقرب جيركا بتصبق عقبام تلا تتقيم كالو بوحد ما جيركاوين كتصري تخيلي خا مالتيو قدنا يكونون بزوح ما يحيسكا خيدي خا بزح ما يكتفسس دئز ديال انت راه كل جزء اقتصاد كتكبريو عبدنا زنا مالتي إداوة قبل كله هو النبي صلى الله عليه وسلم مستي أبيتناتهم مستي كبرتناتهم تعال بيش تجيرهم يتقومون يرم مالتهم إذن كابزي أحاديث زي طهارة كندمنتاي قلحتا خمس تجبروا عبدنا نظافة والستر يعني ستر كله كخمزلو حياء كله كخمزلو ومون تواضع النبي صلى الله عليه وسلم كنا رسول عليه الصلاة والسلام وتعليم الأمة بالفعل قبل القول كلمي قال دماني بتكبار غيرهم دماني النبي عليه الصلاة والسلام تمرتيه بخمز نبرو طهارة أساس نايدين نائيو سريت يعني كابتقان دي مسرتات نايدينا طهارة مالتيو إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين كل أجزاء دتسري دنصه قداماوي دتسري كوم دماني وشتاوي صلاح القلب نخلتيو ذب مالئ مخانو عبدنا والله عز وجل يقول فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين رب العالمين دفتو مصوهات صوريات زخونيهم إذا بسورة التوبة ذل آية فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين تبلدلا سبب نزول ناتا زعبان أي مهاجرين يايبلو مخنياتو أبتي قضاء الحاجة أبشنت بيت مسكودس كلتي يتقامو سلزنبرو رب العالمين دماني نيدوهم بمعنى أمني تقامو كمو دمامسو دماني ما يوسخلو سلزنبرو في أهل القباء أبعاتهم يا وريدا زبلو علماء أنه مالتهم نعم إذن أحاديث كابتن أبزناي طهارة تذكيرا زلواء مسؤول تتحازي تسلسي حديث عبد الله بن عباس رضي الله عنهما حديث ابن عباس دماني انتهى يبلو مر النبي صلى الله عليه وسلم بقبرين أدوان النبي عليه الصلاة والسلام
እናኸዱን ከለው ክልተ ዝተቀበሩ ሰባት ብመንጎኦም ሓሊፎም እጅና ሓለፉ ከለው ነቢ ዓለይሂ ሰላቱ ወሰላም እንታይሎም ኢነሁማ ለዩዓዘባን እዞም ክልተ እዚኣቶም ኣብ ዓዛብ ኣለው ኢሎም ዓለይሂ ሰላቱ ወሰላም ወማ يعذبان في كبير ዓቢ ነገር ኣይኮነን عذاب ኣብጽሕዎም ዘሎ طبعا وما يعذبان في كبير تبل شرح تدليات انتاني المهم بعبي ነገር ኣይኮነን تبل دلا علماء انتايلهم قليصهم ما هنرينا انتايلهم النبي عليه الصلاه والسلام زم كلتيهم يعذبوا له اب عذاب يمدلو يلهم اما احدهما يلهم تحاده فكان لا يستتر من البول يعني لا يتنزه من البول هذا تفسيره مالتي لا يستتر شنتي جنا كيصففن كله كيصرين كله بدديلو خيد نيرو نجاسه اب كدانو اب اكالو ينطب نيرو مالتي لا يستتر كالاي دماني لا يستتر كابسب ايكول نيرو إلهم دفسروا له لكن مزاح إذن يازلنا لا يتنزه مالتي أي تصرين أي نتصهن نيرو لا يستتروا من البول وأما الآخر تخال أي دماني دعزب دولو إلهم عليه الصلاة والسلام فكان يمشي بالنميمة متاقوسي نيرو نمام كابتي يسمع هذا سمعان اتحاد خيدو كمزيلو كايلو يتاقوس نيرو مالتيو فالنبي عليه الصلاة والسلام فأخذ جريدة رطبة أبو كابت زنبر قرب كابو ني كابتي انفرناتو قرص أبيلهم فشقها أبكلت مقل أبيلهم فشقها نصفين فغرز في كل قبرة واحدة أبتحنت قبر تخل أبيلهم أبتحنت قبر تخل أبيلهم من فقالوا يا رسول الله لما فعلتها انتهي دعاني زين دعا أبو غير كالهم إذا انتقلوا لات كابز قريتكم أبز قبري تخلع بيلكم من مسبولهم لما فعلت هذا قال لعله يخفف عنهما ما لم ييبسا كساب زنقصني رب العالمين تعذبناتهم تخففوا لهم إلهم عليه الصلاة والسلام طبعا مستناي طهارة ستحازت يا إذا حديث ذي طبعا صحابي جليل يعني كابتم عبيتي صحابة عبد الله بن عباس رضي الله عنهما أما حلال وعبد الله بن عباس ابن عبد المطلب ابن هاشم يبهالو ابن عم رسول الله صلى الله عليه وسلم ودحوبهم لرسول عليه الصلاة والسلام يوم وأمه أديو أم الفضل تبهال لبابة إشما بنت الحارث الهلالية رضي الله عنهما طبعا عبد الله بن عباس ولد قبل الهجرة ب3 سنين هجرة النبي عليه الصلاة والسلام كما كان مدينة خدو قلو ودي 3 عامت نيروم نيشتهم نيروم مالتيهم وقد كفى بصره في آخر عمره عدم ربون هيبوم نو يحتاني هم نيروم لكن أبتآخر عمرهم عينهم عاويرهم نيروم عبد الله بن عباس رضي الله عنه وأرضاه طبعا عبد الله بن عباس دائما قريب من النبي عليه الصلاة والسلام نيرو كاب النبي عليه الصلاة والسلام أبو زحي في الليل نيرو بتحابتي ودحوبهم بتين يشتيو يخدمهم نيرو ودوك خدو خلوم ودوك حيزو لهم يخيد كاب رسول أي في الليل نيرو حتى النبي عليه الصلاة والسلام دعا غيرهم لحد أوان اللهم فقهه في الدين وعلمه التأويل لهم اللهم فقهه في الدين وعلمه التأويل لهم دعاء جيرملو عليه الصلاة والسلام أبقى رواية دماء اللهم علمه الحكمة دبل دعاء جيرملو ولذلك علماء كابعتهم ابن حجر انتايبلو هذا الدعاء أصل ما اختص به ابن عباس من سعة العلم والفهم تفهمنا ابن عباس للتوهابوه كابزي دعاء رسول عليه الصلاة والسلام زخصبوه إيو كان عبد الله ابن عباس طبعا من أعلم الصحابة بتفسير القرآن قرآن مفسر كاب صحابة تمكن دزنبرو عبد الله بن عباس يوم حتى انتهي يبهالو ترجمان القرآن يبهالو ترجمان القرآن ولذلك سيدنا عمر فتوهم نيرو من عبد الله بن عباس انتهي يبلو ذاك الفتى نالكاز قوبزيزي يبلو نيرو ذاك الفتى الكهول له لسان سؤول وقلب عقول يبلو نيرو حتاتيت ملحس نيراتو مستوعى للبوين نيرو يبلو
يحتو نيروم تدا حتتو تفلطو دماني يحفظو نيروم ولذلك مجاهد كابتم تابعين انتي يبلو عرضت المصحف على ابن عباس قرآن الكريم كاب مجمرا كساب مجرشا بس ابن عباس كوين قارئة آية إذا حتى مع سوريدا كمي لا سبب النزول ندابلكو مس ابن عباس قارئة يبلو مالتهم عبد الله بن عباس تاريخناتهم تفريحيو يعني النبي عليه الصلاة والسلام دعاء قبروا اليوم عبد الله بن عباس انتايبل النبي عليه الصلاة والسلام حدوان سي بقبر حالفهم مرة بقبرين فقال إنهما ليعذبان إذيهم كلت هزياتهم يعذبيهم دلو إلهم النبي عليه الصلاة والسلام طبعا إذي عذاب يوم دلو كل خلون النبي عليه الصلاة والسلام بوحي من الله وحي يزور دم الرسول عليه الصلاة والسلام لأن أحوال البرزخ من الغيب برزخ يبهال أب قبر تحلفو جزي دار البرزخ يزبهال أمونغو الدنيا أمونغو آخران زلو مونغو نيازيا البرزخ تبهال مالتيو أب برزخ زلو دماني لا يعلم الغيب إلا الله سبحانه وتعالى إلا من اطلعه على أنبيائه نتم أنبياء ناتو زفلتهم تزي كوينو إذن كابت غيبياتيو عالم الغيب فلا يظهر على غيبه أحدا إلا من ارتضى من رسول نتم زردي لهم رسولات دفلتهم تزي كوينو أب قبر انتاي زركبين نعامو دمدلو أب عذاب دمدلو نفلتيه بالنان لكن بوحي النبي عليه الصلاة والسلام زم كلته يعذبوا له أب عذاب له إلهم إنهما ليعذبان لهم إذن ليعذبان كبلوا إثبات صريح قطعي لعذاب القبر عذاب القبر كم دلو زي تراتر حق مخانو كابتي عقيدة من أهل السنة والجماعة الذي ثبت بالقرآن والسنة والإجماع إن الكاز حديث زدماني نعود الرقاقتي مالتي عذاب القبر إنهما ليعذبان لهم إذ يوم يعذبهم دلوي لهم ربنا عز وجل تم كفر أب قبري عذاب كم دلهم النار يعرضون عليها غدوا وعشيا يلو نقول مشتن عذابنا جهنم يموتهم يلو ربنا عز وجل والنبي عليه الصلاة والسلام تعوذوا من عذاب القبر تعوذوا من عذاب القبر تعوذوا من عذاب القبر لهم دبلو أبكالي حديثين لنا مالتنا ولذلك كل صلوات ناتناوين قدم السلام عليكم مبالناوين اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر النادماني دعاء نقبر مالتيو ولذلك النبي عليه الصلاة والسلام دحالو فقالو إذياتهم أب عذاب يمدلو إذم كلتيلو وما يعذبان في كبير لهم أي ليس الذنب في أعين الناس عظيما أب عين سبسي التزنبس عبي يكونن لكن عبي برب مالتيو ولا في ذن صاحبيه ويدماتهم كلته يعني كمنيش تيذن بغيرهم ريأمو وما يعذبان في كبير تبسن كم عبي غيرو أيريون لكن عبي مالتيو لكنه عند الله كبير موجب العذاب أب عذاب دو دقاكات قوينو عبي زنبئ مالتيو ولذلك ربنا عز وجل وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم لقلقللون يشتيك يركاتو قصرة لكن أبقى مربع عبي يخون قال الزرباتات على قليل الكات الزاربو لكن عبي زنب خون إذن سبكتن كخمد الله مالت ولذلك النبي إمام النووي رحمة الله عليه انتايبلو معناه ليس بكبير في اعتقادهما وهو عند الله كبير نساتهم كم قليل جيرهم ريومو لكن أبربسني عبيو تذنبو مالتيو ولذلك ميزان الذنوب عند الله لا عند الخلق عبيد يشتيدو رب رسول يمدوسن ومالتهم إذن إذا حديث زي أولا ابتمطلع فلماناتا إثبات عذاب القبر كم دلو غيب دماني بجي كاربت زي كوينو سحابا بوحالفو مالالسو نيروم تام زم سبات زياتهم يعزبو دم دلو ينعمو دم دلو يفلتون يم نيروم لكن النبي صلى الله عليه وسلم ليعذبان كبل خلو بقار الغيب غيبي بجيكا بواحي تزي كوينو كالي تفلتهم زي اندوم مالتيو وما يعذباني بكبير لما النبي عليه الصلاة والسلام أبدا عذاب زي أبتحوهم دلوكو يعني كم نيشتي جيروم ريوم إلهم أجي النبي عليه الصلاة والسلام تايلهم أما أحدهما فكان لا يستتر من البول لهم حد لا يستتر يعني
عدم الاستبراء والاستنجاء مالتي كيتصفف خلو جلس بالو يعني شنت بيت صنيعو ممكن حنت دقي وص تريو ما عاد صفو ما عاد تريلو انقاق زيد لي مالتي كتوخي بالكان هذا كابت زعابي اسباب ناي قبور وين ازي مالتي دي مصراي نجاسه دي متنقع مالتي إذن دل الحديث دلالة واضحة على وجوب الاستبراء من البول مجمّر يغطف لك ووجوب التحرز من النجاسة نجاسة كي نتركها تنقال لك لأن البول نجس باتفاق الفقهاء بول نجسيو كلهم فقهاء بالتمام علي مالتنا والطهارة من النجاسة دماني كاب طهارة تقبر كام نجاسة دما شرط لصحة الصلاة كصحيح كتكون أنت كابت شروط كلمة كنت كمالا زلو طهارة مالتي ولذلك ربنا عز وجل وثيابك فطهر له والنبي عليه الصلاة والسلام لا تقبل صلاة بغير طهور لهم صلاة بدي طهارة ربي أيقبلونيو ولذلك أجمع المسلمون على وجوب اجتناب النجاسة نجاسة كاب نجاسة نتهلك في البدن أب أكلاتك والثوب أب كدانك والمكان تتسجد اللبوتها والطهارة من النجاسة عنتك كابتن كندي شرط ناي ثلاث يا مالتي والتهاون دي مصراي كام نجاسة زي متنقع دماني كابتي أعظم أسباب عذاب القبر زي مالتي لذلك أما أحدهما يلوم زحادة كاباتهم فكان لا يستتر من البول لهم وأما الآخر ارتقال أيكني انتهي تنقنا تخن تدعيلك وأما الآخر فكان يمشي بالنميمة وهي نقل الكلام بين الناس متقوس مالت كابتي سمع نابتي على وجه الإفساد زربا خابتي نابتي بصيحو مالت ما شاء الله وتوكاي بصبو ذكره كانيرو الكاسلح زلو تخوينو هذا نعمة لكن قال له كون يلو فساد دلو سبالو ملو معلتك حمي زوعل كتاقوس مالتي وهذا من كبائر الذنوب كابت حبيت ذنبتاتي مالتي ولذلك ربنا عز وجل ولا تطع كل حلاف مهين هماز مشاء بنميم له والنبي عليه الصلاة والسلام لا يدخل الجنة النمام له أبقال رواية ما قتاتي له أماي ويمتأغسسب جنة أتوني له النميمة من كبائر الذنوب كابت عبيت الذنبتاتي مغنياته لأنها تفسد القلوب لبدك سبات زبلاشوي قطيعة الرحم زمت أب عداوة أب صلئي أب بأسي أب هوكت دمت كله نميمة متقاسي مالتي كابت سمع كان أبتي من محللا وعذاب القبر قد يكون سبب حقوق العباد فالنميمة انقينا عذاب القبر كلتا نقرأ له مالتي هذا حقوقنا عباد مثلنا يدك سبات دي محلاو مالتي حقنا يدك سبات نميمة ندبا أسكا كابت تسمع ويتازربا كابت قرص قابل كان تتم حلالف حقوق ناي عباد زي ظلم مقبر حاري كابت عذاب القبر دبت حكاي كال أي دماني التفريط في حقوق الله في ربي عززو حقوق دماني كم الطهارة مالتي قال أي عم انتهي قدلت نيرو مالتي لا يستتروا من بوله لهم مالتي إذن حق العباد وحق الله عز وجل كله خطنك أخذ لك مالتي هذا الحديث جمع بين الذنبين كلتا ذنب زوهلوا اليوم زياتهم كلتا ذنب دحازوا مالتهم ذنب يتعلق بحق الله وهو الطهارة حقنا رب عزوزو نعو زودولو طهارة مالتهم وذنب يتعلق بحق العباد مثل نايسبات ويدمان نسبات زباسو زنبور وهو النميمة مالتهم فالنبي عليه الصلاة والسلام كابتي أبزاق زيزي أنتاي جيروم كابتي قرب قرص أبيلهم يعني تنكل التقابر تخلاب بيلهم لهم مالتهم طبعا هذه المسألة زي استقلوه علماء بزوح زي زاربوا اليوم فعل النبي يوزي ولم يشرعه للأمة نحن هم خنقبر أيكونن نبي عليه الصلاة والسلام زقبروه خاص ناي رسول يزيلهم مغنياتو نحن بدخونا قبري انت انتكل لنا خوينا يعني يعذبوا له مالتهم اب عذاب كم دلو نحن نفلط يبلنا سلازي اذا خاص
رسول عليه الصلاة والسلام ذكبروا ناي رسوليا ناب قبر خيدنا ويورخنا نبر ديو ويدماني زخانة قصلا خنقبر أي فكدناني مالتي لأنه خير نيرو تزخون كنقبرو زلنا نيرو تزخون اتهم بلوصات رب زردي لهم صحابة مقبروا نيرهم لا سيدنا أبو بكر لا سيدنا عمر ولا صحابة ذات كبار زي رسول ترحم غيره ما بدي حريو زقبر عسب يلن لأن النبي عليه الصلاة والسلام بنور النبوة بوحيهم ريهم متخونتات مالتهم وحي سلز وردهم يعزبوهم دلو سلز فلوتيهم غيرهم ما زيا كم سنة غيرنا خنوسدها يبلنا مالتي لأنه خاص كابتن رسول زقبور ويبلو علماء مالتي وإن شاء الله نيلو معك درسنا أبزئ نود ونسأل الله عز وجل أن يرزقنا العلم النافع اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا وعملا صالحا وفهما صحيحا اللهم اغفر لنا ذنوبها كلها دقها وجلها أولها وآخرها سرها وعلانيتها وطهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا علينا وارزقنا الإخلاص في القول والعمل وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين.